يا الله، السلام عليكم شباب، رمضان كريم عليكم ان شاء الله. اليوم وصلت عندي وجبة طيور حب رينبو شباب، طيور صحة ونظافة خير من الله، والطيور تبزير عراقي، بيهن sky وموف قليل، اغلبية بنفسجي. الطيور مخاليف تبزير عراقي، محلقات عراقيات باسم صاحبي. سعر الزوج 25,000، سعر الزوج 25,000. مكان بغداد الحسينية مال راشدية، الرقم مالتي موجود بالوصف، يحب يشتري يتواصل وياي وان شاء الله ما اقصر وياه. شوف شباب، چكليت والله، چكليت مو طيور.